مرحبا بكم مشاهدينا في عدد جديد من برنامجكم ابتسم للدنيا. Grâce à vous راني avancé بزاف واش كنت حابه. Le problème du sourire gingival نتاعها. نقدروا نديروه ثاني في اسفل الوجه بالنسبه les plis d'amertume. هذا مشكل اضطرابات في الغده الدرقيه. زين حبيت نبدل لها le mode vestimentaire تاعها باش يكون شويه خارج على le style اللي كانت toujours تلبسو. وحكينا كيف كيف على واش اخترنا نديرو لها، كانت مطمئنه وكانت تستنى في هذا le changement. T'es stressée? En tout cas قلت لك جيتي عندنا كنتي poupée واليوم tu es une princesse. يأتيكم في الأوقات الآتية.